ثم ما بين الفوائد اللي غادي تلاحظوا مع هذا الخل هذا، وهو انه غينقص من الحده ديال الشخير. الناس اللي كيشخروا بالليل مفيد لهم. المراه الا كانت كتشوف الراس ديالها محنها بقوه الشخير في الليل، هذه فرصه ديال انه ياخذ هذا النوع ديال الخل. علاش؟ لانه غني بالبوتاسيوم. هذاك البوتاسيوم كيحاول يساهم في ازاله المخاط